السؤال اللي بعد كده معانا في سؤال رقم واحد في صفحة رقم 82. السؤال بيقول هو ال STB بيمنع اللوب ازاي في اللاير 2. مش بيمنعها ب TTL، دي حاجة الاي بي باكيت بتحتوي عليها عشان تمنع اللوب على مستوى لاير 3. مش بيمنعها عن طريق الماك ادرس فوروردنج، مش بيمنعها عن طريق الكوليجن افويدنس اللي هو ليه علاقه بالوايرلس، بيمنعها عن طريق ان هو بيعمل بلوك للبورت اللي بيوصل. لو انت عندك تو بورت ممكن يوصلوا للروت، وده بيعرفه عن طريق البي بي دي يو. بيعمل بلوك للبورت اللي هو اقل في الباس كوست مثلا، او واصل ببريدج اي دي اقل من البريدج بتاع الروت. ايه البرايمري افكت ان انت تفعل سباننج تري بورت فاست كوماند؟ ان انت بتدخل البورت في الفورورد ستيت على طول، وبتقلل كمان الكونفرجنز تايم، او بتقلل بمعنى اصح الوقت اللي البورت بياخده من حاله الديسكارد او حاله البلوكينج لحاله الفوروردنج. فالاجابه رقم بي الاجابه الصح، مع ان اجابه سي في جزء منها صح، جزء صح لو كان واقف لحد هنا، لحد كلمه ستيت. لان هو بعد كده بيقول لك لما السويتش يحصل له ريلود. هو السويتش لما يريلود والبورت ده مش كونكتد، هيبقى forwarding state ازاي؟ Which result occur when port fast is enabled on interface connected to another switch؟ لما هيحصل ان في سويتشين واصلين مع بعض بالبورت فاست، لو حصل لوب لا قدر الله البورت فاست مش هيحس بالكلام ده، فالنتيجه ان ممكن يحصل لوب في الشبكه. فالاجابه بتاعتي spanning tree may fail to detect switching loop in the network، لان البورت فاست بالنسبه لي ما عملش ليرن، ما فهمش مين افضل بورت، او هل في لوب محتمل من المسار ده ولا لا. وكنا شرحنا قبل كده مع بعض يا جماعه كوماند اسمه بورت فاست ترانك، وده قلنا ان هو بيوصل ما بين لو انا عامل ترانك لينك بيني وبين راوتر عشان انتر فيلان راوتنج، او ترانك بيني وبين سيرفر، فساعتها ممكن اعمل بورت فاست عشان اسرع الكونفرجنز تايم، وانا ضامن ان مش هيجي لي مسار مختلف. لكن لازم انوه طبعا ان ممكن يحصل لوب بسبب سيرفر عندك في النتورك. طب بيحصل اللوب ده ازاي؟ لو حضرتك قررت انك تعمل مثلا عندك اهو سويتش، وعندك فيزيكال سيرفر هنا، والفيزيكال سيرفر ده عليه اكتر من نتورك انترفيس كارد، ومش بيسبورت من هنا سباننج تري، وبدل ما توصل بكابل واحد وصلت بكابلين، وعملت هنا بورت فاست وهنا بورت فاست، وخليت المود ترانك هنا وترانك هنا، فممكن وارد جدا ان يحصل كده، يحصل لوب بالمنظر ده. احتمال يحصل كده، احتمال يحصل. فبي كيرفول يعني عموما، او خليكم حريصين على الكلام اللي انا بقوله دوت، لان الكلام ده مهم. السؤال اللي بعد كده بيقول refer للاكزيبت ده switch to interact with other switches in VTP domain. ازاي بينتراكت السويتش رقم 2 ده مع نفس السويتشات اللي موجوده في نفس الفي تي بي دومين؟ المود هنا ترانسبيرنت، واحنا قلنا ان الفي تي بي في عندي ثلاث انواع: سيرفر بيدي لغيره وبياخد من غيره، كلاينت بياخد من غيره فقط ما بيديش، وترانسبيرنت لما بيجي له في تي بي ابديت من السويتشات اللي حواليه بيعديها للسويتشات اللي بعده من غير ما يعمل لها بروسيس لوكالي. ففي الحاله دي ان هو بيبروسيس الابديت فروم اني في تي بي كلاينت اون اكسس بورت. لا، مش بيبروسيس. معناها ايه؟ بيبروسيس معناه ان هو بياخد الابديت، يشوف اللي جواه ايه، ويشوف هل هو عنده حاجه ميسنج يحطها. فاهمين قصدي؟ انما بيفورورد يعني بياكت از ريلي، يعني هيجي له الابديت بتاع الفي تي بي هيبعته للسويتش اللي بعديه من غير ما يبص عليه او يعمل له بروسيسنج. دي الحاجه اللي بتعملها ترانسبيرنت مود. فالحاله دي بالنسبه لي بيفورورد اونلي، فورورد اونلي، يبقى هي دي الاجابه الصح بالنسبه لي، الاجابه رقم سي. السؤال اللي بعد كده جايب لي برضه اكزيبت، وبيقول لي ايه التو كونكلوجنز اللي انت ممكن تعملهم من الرسمه دي. طبعا انا ممكن اقرا واقول الكونكلوجن، وممكن ابص على الاجابات. السؤال الاجابه هنا بتقول الاولانيه designated port is fast 2 على 0. هل هنا في ذكر الفاست 2 على 0؟ بس هنا ده مش designated port، ده هنا root port، ففاست 2 على 0 دي اجابه غلط. ده الروت بريدج، ده مش الروت بريدج، لان لو كان الروت بريدج كنت هلاقي تحت الادرس هنا مكتوب this is root bridge، فمش مكتوب عندي هنا حاجه بتقول ان هو ده الروت بريدج. الحاجه بقى كده ان السويتش ده شغال في الرابid بير فيلان سباننج تري، فعلا شغال بالار اس تي بي اللي هي الرابد بير فيلان سباننج تري. الروت بورت 2 على 1، فعلا الاجابه الصح هي ان الروت بورت فعلا مكتوب عندي هنا في المكان ده اهو. الروت بورت عندي 2 على 1، فالاجابه الصح بالنسبه لي هتكون اجابه رقم سي واجابه رقم اي. السؤال اللي بعد كده بيقول ريفير للاكزيبت ده، ايه السويتش كونفيجريشن، مين السويتش اللي هيبقى الكتد از ا روت بريدج؟ انا عارف ان انا في الروت بريدج ببص الاول على البريورتي، وبعد كده ببص على اللور بريدج ماك ادرس، يعني اقل ماك ادرس ما بين السويتشات وبعضها.
فعشان نوضح الكلام ده، ودي طبعا من الفاونديشنال كونسبت اللي بتتكلم على انت بتقدر تحسب بالهكساديسيمال بشكل مانيوال من غير استخدام آلة حاسبة ولا لا. فهنا خلينا نشوف مع بعض، هم دول الاربع سويتشات. انا عندي كل ده كده هنا واحد، فدول كده بالنسبه لي مش هبص عليهم، او بمعنى صح خليني معلش اصغر الفونت شويه. كده كل السويتشات تساوت في القيمه اللي هنا، ولكن ما تساوتش في القيمه بتاعت الهكس الثاني. تمام. هلاقي ان هنا بادئ باي، فده طالع بره الحسبه، وهنا برضو باي، وعندي هنا في النص 0 اي، ف0 اي تساوي هنا الاثنين. بقى كان عندي 15 تساوي برضو 15 فوق 15 تحت. بعد كده عندي هنا هيبقى عندي هنا بقى بدايه الخلاف 22 و1 ايه. فطبعا الاقل عندي في الرقم هو 1 ايه. طب عشان اثبت ان ده اقل في الرقم، محتاج ان انا اشتغل حساب الهكساديسيمال. طب احنا لو عايزين نعرف يعني احول من هكساديسيمال لديسيمال، طب احنا لو عايزين نعرف الفاليو بتاعت 22 بالديسيمال عامله ازاي، قلنا عشان نحول من هكس لديسيمال يبقى هنكتب 1 2 4 8. ده كده المكافئ لاول فاليو هنا في المكان ده، اللي هي هنا دي او دي. بعد كده الاربعه التانيين 16 32 64 128. اول رقم هنا 2، فمعنى ان هنا في رقم 2 يعني كان في بت قدام الاثنين هنا. والرقم اللي هنا 2، فمعنى ان هنا في 2 يبقى كان في بت قدام البت رقم 2 في الاربعه التانيين اللي هي هنا. فهو ده اللي خلاني لما اجي اكتب هكتب 22، ان هو كتب رقم البت. فهنا 22 دي هنا هي دي تمثيلها على خط الاعداد او بالهكس ديسيمال، بس مجموعها الحقيقي بقى هيبقى 2 هنا ب 2 و2 في المكان ده كانت 32، ف 22 دي بتساوي 32. طيب الواحد ايه؟ هبدا الاول اشوف هي الاي دي كام. الاي دي اصلا في الهكس ديسيمال ب 10، فعشان اكون 10 هنا يبقى محتاج احط واحد هنا وواحد هنا. 2 و8 2 بيتس اهم هنا، وعشان احط رقم واحد هنا احط واحد تحت 16. مجموع دول هعوض على المجموع اللي موجود. المجموع اللي موجود اللي هو ايه؟ الواحد هنا كانت قصاد كام؟ 2، فعندي 2. والواحد هنا كانت قصاد كام؟ 8. 2 زائد 8 ب 10. الواحد هنا كانت قصاد كام؟ كانت قصاد 16. ففي الحاله دي 10 و16 26. فمين الاقل؟ 32 ولا 26؟ في الحاله دي هيبقى معلش بس اراجع كده، مش 2 معلش، دي هتبقى كده 34 هنا في المكان ده، انا اسف. 34 و 22 طبعا اقل 22. 26 ولا ايه؟ فطبعا الاجابه الصح هتبقى الاجابه رقم دي. طب نراجع مع بعض الكلام ده عشان لو احنا مش عارفين الهكساديسيمال. انا كنت عامل فيديو في كورس سي سي ان اي بشرح فيها ازاي تحول من باينري لهكساديسيمال او من ديسيمال لكذا بسهوله يعني. انت هتفتح الاله الحاسبه بتاعتك وهتحول المود بتاعها للبروجرامر، وهتضغط هنا على كلمه ديسيمال عشان تتاكد ان انت بتكتب ديسيمال نمبر، او خلينا نكتب هكس ديسيمال عشان احنا بنكتب هكس. هقول له هي 22 بالهكس تساوي كام بالديسيمال؟ 34 زي ما احنا قلنا. شايفين؟ طب بعد كده هقول له طيب هي 1A تساوي كام بالديسيمال؟ او مش A1، هتبقى A1. لا 1A. 1A بالديسيمال يعني كام؟ يعني 26 زي ما احنا قلنا بالظبط. فمين اللي اقل في الاثنين؟ طبعا الديسيمال اللي هو او الديسيمال المكافئ ل 26 او 1A هو بالنسبه لي الاجابه الصحيحه. فالاجابه الصح زي ما احنا شايفين عندنا كده هنا هي اجابه رقم سي. مهم جدا قوي يا جماعه الكلام ده، لان هتلاقي ان بعد كده بقى بيبدا اسئله الاس تي بي بيجيب لك البريورتي والماك. فانت الاول بتبص على البريورتي، اقل بريورتي هو هيبقى روت بريدج. طب لو لقيت ان البريورتي تتساوت تبص على الماك ادرس. السؤال اللي بعد كده برضه نفس النظام، بيقول لك هو مين في دول الروت بريدج؟ فالروت بريدج بمجرد النظر كده اقل واحد في البريورتي الاول هلاقي ان هو سويتش رقم اس 2. فالاجابه الصح بالنسبه لي هتبقى اجابه رقم بي. طب لو كانت تساوت البريورتي كان هيبقى اقل سويتش ادرس او سويتش في الماك هو سويتش رقم اس 1، لان هو الاي والبي والسي والدي على التوالي اعلى منه. السؤال اللي بعد كده بيقول ايه الستيت اللي السويتش بورت بيروح لها لما بيتفعل عليه البورت فاست؟ بيروح للفوروردنج ستيت على طول. نكتفي بهذا القدر ونكمل مع بعض في الفيديو الجاي. شكرا.